السيف أصدق أنباء من الظلم، والنور أنفذ من تيه ومن عدم. هذا الرسول الذي جاءت شريعته، بيض الصحائف تجلو سود معتمدين. أقام بالعدل دنيا بعدما مادت، وأورق الجود في أصلاب جلمتي. الجهل يرحل والتوحيد يقلبه، كالفجر يمزق ثوب الليل كالمسد. هو المنيع فلا روع يزعزعه، وهو الرفيع بلا مثل ولا عدد. يا سيد الأمم لأولى إذا عدمت منها العقول فعادت غير ذي رشد. بعثت فيهم ضياء العلم فانباهوا على الحضارة بعد الشام والنقد. عجيبة كيف لا تفنى عطاياه، وكل ماء سوى كفيه في نفدي. فيه طباق الجمال المحض مجتمعا، حلم يسير مع الإعزاز في أبد. تبقى الصلاة عليك